أنا تأسيس مارميز قوم بانجل زمرة. إيش مارميز أيقو إيش أرساوم يان إليت ألزنقام يان دقينت الناتي هوي مليش كداني مريت أمي هوي مليش كداني مريت سلالين ومكنيات لسو تناقر يالتردان سو انباين بمرت كاين ميفيسو يبتن قبنا ሁሉም ሲነግርሽ አዛኝት ነሽና አውራለለበነ አርሳው መቼም ያንቺን ደግነት አርሳው መቼም ያንቺን ደግነት ውለታ አለብኝ ኪዳነ ምሕረት